ما تصوروش اخوتي شحال كنعاني بزاف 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 بزاف. واحد الكتف كيضرني كيضرني كيضرني. مشيت دوزت، عطاني الطبيب ال traitement الاول، ما قضى لي حتى شي حاجه، والو. تقول عاوتاني رجعت عنده، عطاني un deuxième traitement، انا دابا باديه فيه. هانتوما الدوايات، ثلاثة دخلاتي ديال الدوايات. ها الاولاني اللي كان، ما صبتش الراحة، والو ما صبتش الراحة. مشى غنشوف، غنكمل هاد ال traitement، الا ما دار لي حتى شي حاجة يمكن نمشي عند هذاك السيد اللي في حي السلام، محسن بورزيزه، اللي كيطرطق العظام. وعطيني الراي ديالكم، عطيوني الراي ديالكم المتتبعين، واش نمشي عنده ولا لا، لان هادشي كثر بزاف، كثر كثر كثر.